يا ترى احنا مستعدين للتعايش مع الروبوتات البشرية؟ تخيل تصحى الصبح تطلب مشروبك المفضل واللي يقدمها لك مش إنسان لكن مساعد بشري الشكل مدعوم ب AI agents بيفهمك وبيتعلم منك وبيخدمك بدقة 100%. ده مش رفاهية، ده بداية عصر جديد احنا فيه بنتحرر من المهام الروتينية، لكن في نفس الوقت بنسلم جزء من حياتنا لكيان صناعي ذكي. السؤال هنا، هل احنا مستعدين نعيش معاه فعلا؟ متابعينا الاوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في حلقه جديده من سوبر اي اي ترندز. انا دكتور مجدي سعيد. حلقه النهارده بتناقش واحد من اهم التحولات في تاريخ البشريه، مش عن تطبيق ولا جهاز لكن عن كائن جديد بيشاركنا الحياه. الروبوت البشري، هل هو مساعد ولا بديل ولا شريك في المستقبل؟ خلينا نفهم الصوره بشكل استراتيجي. لو حابب تعرف هل الروبوتات البشرية هتدخل كل بيت فعلا؟ هل الروبوت بقى يفهمك ويتعلم منك؟ ايه الفرق بين الروبوت التقليدي والروبوت البشري الذكي؟ والسؤال الأهم، لو الروبوت بقى يفهمك ويتعلم منك، هل هتثق فيه ولا هتخاف منه؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقة الكاملة على يوتيوب. من الآلة إلى الكيان الذكي، متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نوضح نقطة مهمة جدا بشكل أعمق شوية. الروبوتات زمان كانت مجرد آلات صماء تنفذ أوامر محددة جدا وفي بيئة محددة جدا. لو خرجت بره السيناريو تقف. مفيش فهم، مفيش تعلم، مفيش تكيف. لكن النهاردة احنا بنتكلم عن مستوى مختلف تماما. روبوتات بشرية الشكل مدعومة بأنظمة AI agents، مش بس بتنفذ لكن تفهم اللغة البشرية، تفهم السياق وتفهم الهدف من المهمة. يعني كل يوم بيعدي الروبوت بيبقى أفضل من اليوم اللي قبله، وده معناه إنه مش ثابت لكنه نظام ديناميكي قابل للتطور المستمر، وكمان عنده قدرة على التكيف مع البيئة. لو الظروف اتغيرت يعرف يعدل نفسه ويكمل المهمة بكفاءة. وده اللي بيحول الروبوت من مجرد أداة تنفيذ لكيان وظيفي ذكي. الفرق هنا مش في الشكل البشري لكن في القدرة على الفهم واتخاذ القرار والتفاعل مع الإنسان بشكل طبيعي. وده بيخلينا قدام مرحلة جديدة تماما. الآلة بقت مش بس بديل للإنسان لكن شريك في التنفيذ وشريك في التفكير البسيط كمان. وده بيغير مفهوم الإنتاج والخدمات من جذوره، لأن القيمة ما بقتش في مين بينفذ لكن في مين بيدير الذكاء اللي بينفذ. وده هو التحول الحقيقي اللي لازم نفهمه. فين هيظهروا الأول؟ خلينا نبص بشكل عملي ومنطقي. الروبوتات البشرية مش هتنتشر فجأة في كل مكان لكن هتدخل السوق بشكل تدريجي جدا وبطريقة محسوبة. أول مرحلة دايما بتكون في البيئات اللي فيها مهام متكررة وواضحة، زي المصانع، خطوط الإنتاج اللي فيها حركات متكررة وقواعد ثابتة، وكمان المخازن والخدمات اللوجستية، تحميل، تفريغ، ترتيب، نقل. كلها مهام الروبوت يقدر يعملها بدقة وثبات ومن غير إجهاد. بعد كده نبدأ نشوفهم في قطاع الخدمات، لكن مش أي خدمات، الخدمات اللي فيها سيناريوهات متوقعة، زي الفنادق، الاستقبال، توصيل الطلبات، المساعدة الأساسية، وكمان في المطاعم تقديم الوجبات، تنظيم الطلبات، ومع الوقت خدمة العملاء المباشرة لكن بشكل متطور، لأن الروبوت بقى بيفهم ويتفاعل. المرحلة الأهم والأعمق لما الروبوت يدخل البيت كمساعد شخصي يساعد في التنظيف، الترتيب، وحتى بعض المهام المعقدة. وهنا التغيير الحقيقي مش بس في الشغل لكن في أسلوب الحياة بالكامل، لأنك بقى عندك كيان يشاركك يومك وبيخفف عنك عبء كبير من المهام. وده هيغير طريقة إدارتك لوقتك ولطاقتك ولتركيزك كمان. لكن السؤال المهم هنا، هل إحنا مستعدين نفسياً وفكرياً نعيش مع كيان ذكي بالشكل ده؟ ولا لسه محتاجين وقت نتأقلم؟ التأثير الحقيقي، الإنسان هيروح لفين؟ السؤال المهم هنا مش الروبوت هيعمل إيه لكن الإنسان هيعمل إيه، لأن التحول ده مش بسيط. المهام الروتينية اللي كانت بتاخد وقت ومجهود كبير هتقل بشكل واضح جدا، سواء في المصانع أو الخدمات أو حتى في البيت. وده معناه إن دور الإنسان لازم يتغير جذريا من التنفيذ للتفكير
ومن العمل اليدوي للتحكم والإدارة، من إنه ينفذ المهمة لإنه يصمم النظام اللي بينفذ. وده فرق ضخم جدا. اللي هيفهم التحول ده هيبدأ يطور نفسه، يتعلم مهارات جديدة زي التحليل، إدارة الأنظمة، فهم الذكاء الاصطناعي، وده هيخليه عنصر أساسي في المنظومة الجديدة. لكن اللي هيتمسك بالنموذج القديم هيلاقي نفسه بيخرج تدريجيا من السوق، مش لأن حد استبعده، لكن لأن دوره نفسه بقى أقل طلبا. وهنا لازم نفهم نقطة مهمة جدا، ده مش تهديد مباشر ولا نهاية للإنسان، ده إعادة توزيع للأدوار. الآلة بتاخد المهام المتكررة، والإنسان بيتجه للمهام الأعلى قيمة اللي فيها إبداع، تفكير استراتيجي، وفهم إنساني عميق. والإنسان بقى بيتوجه للمهام الأعلى قيمة اللي فيها إبداع، تفكير استراتيجي، وفهم إنساني عميق. لكن السؤال الحقيقي مش هل الروبوت هيحل مكانك، السؤال هل أنت جاهز تطور دورك قبل ما الواقع يفرض التغيير عليك؟ قصة أول روبوت في البيت. تخيل معايا السيناريو ده، شخص قرر ياخد خطوة جديدة ويجيب روبوت بشري للبيت. في الأول التعامل كان بسيط جدا، المهام كانت واضحة، تنظيف، ترتيب، مساعدة يومية، زي أي جهاز منزلي متطور. لكن مع الوقت بدأ يحصل تغيير تدريجي، الروبوت بدأ يتعلم مش بس الأوامر لكن نمط الحياة داخل البيت، يعرف إمتى صاحبه بيصحى، وإمتى بيحتاج مشروبه، وإمتى بيكون مضغوط. بدأ يتوقع الاحتياجات قبل ما تنطلب، بقى يحضر الأكل في الوقت المناسب، يساعد الأطفال في ترتيب يومهم، وينظم المهام اليومية بدون طلب مباشر. مع الوقت بقى جزء من النظام اليومي، مش مجرد جهاز بنشغله ونقفله، لكن عنصر ثابت في الحياة. وده خلق إحساس جديد، راحة كبيرة لأن المهام قلت، لكن في نفس الوقت اعتماد بدأ يزيد، لأن النظام بقى بيعرف أكتر وبيسهل الحياة بشكل واضح. وهنا السؤال الحقيقي، هل ده راحة ذكية ولا بداية اعتماد كامل على كيان صناعي؟ وهل الاعتماد ده هيخلينا أكتر كفاءة ولا أقل قدرة على إدارة حياتنا بدون التكنولوجيا؟ دي الأسئلة اللي لازم نفكر فيها، لأن المستقبل مش بس عن وجود الروبوت، لكن عن شكل العلاقة بيننا وبينه. في النهاية الروبوت مش جاية تاخد مكاننا، لكن جاية تغير دورنا، واللي يفهم ده هيستفيد، واللي يرفضه هيتأخر. سؤالي ليكم يا شباب، لو أتيح لك روبوت في بيتك هتستخدمه ولا هتحس بعدم راحة؟ اكتب رأيك بصراحة. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.